تمام، ايه هو اللي انا اتعلمته من دروبوكس ليسن 3؟ هو من الاخر بيتكلم عن ازاي ترسم النباتات، ازاي تابلاي الكونستراكشن للنباتات. وحاجه هنا لازم اقولها، ان انت من اول ليسن 3 هتحس ان انت بتبدا ترسم حاجات ليها معنى، حاجات عدله. لان انا اخر كام شهر كل اللي انا كنت عمال برسمه هو بوكس، سفير، سلندر، خط، فالحاجات دي كانت ممله شويه. والليسن بدا بان هو بيشرح طريقه لكونستراكشن البلانتس، بعد كده اتكلم عن الفلو، كونستراكشن، تكستشر، حاجات ليسن 2 بس زي ما تقول كده مجمعها ناحيه رسم البلانت. وخدت بعد كده اكسرسايز الاروز والليفز، واللي منهم بيحاول يوصل فكره ان انت حتى لو بترسم حاجه فلات شيب هي لسه موجوده في ال 3 دي سبيس، فهي برضو محتاجه تفكير ازاي بتتحرك جوه ال 3 دي سبيس ده. فنصيحه حلوه هو كان قالها، انك ما تفكرش على الورقه، يعني ما تمسكش القلم وابدا ترسم على طول، لا، فكر الاول مع نفسك في دماغك، او اعمل بلان قبل ما ترسم الرسمه اللي انت عاوزها، بعد كده ارسم اللي انت عاوزه، بس ما تفكرش على الورقه. وبعد كده كان في اكسرسايز البرانشز اللي كان فيها برضو جزء من الفلو، والكونستراكشن فيها كانت اعلى شويه من الليفز والاروز. وفي الاخر بيطلب منك ترسم 8 نباتات، 4 بكونستراكشن بس و4 بكونستراكشن وتكستشر. انا ما عملتش كده علشان بصراحه ما خدتش بالي من النقطه دي الا غير وانا بعمل سبميت للرسومات بتاعتي، بس هو ما علقش على الغلطه دي في الكريتيك، عادي. وبمناسبه الكريتيكس، تقريبا من اول ليسن 3 ارشاد كريم هو اللي هيبقى بيدي الكريتيكس، فده معناه ان هي تبقى دقيقه جدا ما شاء الله. انا عندي في الكريتيك في حاجات كتير اتكلم عليها، بس اكتر حاجه علق عليها كانت التكستشر، فكره ان انا ما بديلوش وقت كفايه. ودي حقيقه، التكستشر متعب ومع الوقت انت بتزهق والحوار بيبقى ممل. احسن الحلول للحوار ده من اللي هو اداهم لي ان انا ممكن اقسم الرسمه على كذا مره، يعني مش لازم اخلص الرسمه في قعده واحده، لا عادي. فتقريبا انا همشي ورا الطريقه دي واشوف هوصل لايه. بالنسبه للثمان نباتات اللي انت هترسمهم، حاول اغلبهم يكون انت اللي مفكر في الكونستراكشن بتاعهم، لان هو عامل ديموز بيشرح فيها الابروتش بتاعه للكونستراكشن، وبيكونستراكت كذا بلانت في الفيديوز دي. فانت قشطه ممكن تتفرج عليها، ممكن تجرب تعمل كام ديمو منهم، بس ما تعملهمش كلهم وتعمل لهم سبميت كلهم، لان انت كده ما اتعلمتش تكونستراكت البلانتس لوحدك. ودي حاجه انا كنت بحاول اعملها في كذا رسمه، يعني انا كنت جبت كذا بلانت وفضلت افكر ازاي اكونستراكت البلانتس دي. حاجه ما كانتش بسيطه وكانت صعبه بالنسبه لي، بس وانا برسم الرسومات وبجربها كنت حاسس اللي هو ايوه انا عايز اتعلم رسم كده. فالكونستراكشن بتاع البلانتس حلو كبدايه، انا شايف ان هو قشطه، حاجه بدايه لذيذه ان انا ابدا اتعلم باقي الليسنز اللي هو عاملها تحت. وبس كده انا هبدا ان شاء الله ليسن 4، هوريكم دلوقتي السبمشن بتاعي، وسلام.